أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. स्क्रीन नीचे करें. ال- الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. الذين آتيناهم الكتاب ويتلونه حق تلاوة حق تلاوته. حق تلاوته يتلونه حق تلاوته. يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. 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 खड़ा मद, खड़ा जबर खड़ी जेर उल्टा पेश को एक अलिफ से ज्यादा नहीं खींचते. वमन यकफुर बिही, हा खड़ी जेर ही, इसको एक अलिफ से ज्यादा नहीं खींचना. बिही फउलाय का गलत है. वमन यकफुर बिही फउलाइक हुमुल खासिरून. ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. وأني فضلتكم على العالمين. وأني فضلتكم على العالمين. وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل منها واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا هم ينصرون. ولا هم ينصرون. शुरू से पढ़ते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. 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 يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا
هم ينصرون. ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.